نظرا لان خصني نقبط الطريق من هنا حتى لورزازات. اذا خصني انا نخلي الاخت النائبه السيدة رافعه المنصوري تكمل التدخلات اللي بقات، وغادي نقول للاخوان والاخوات يوجدوا الملفات ديالهم القانونية ديال الجمعيات ديالهم، يوجدوا البرامج les plans d'action. حنا غادي نعلنوا في الجهه، راه قالها واحد الاخ قبيلة، غادي نعلنوا في الجهة على تاريخ استقبال جميع المشاريع، وداك الشيء غيكون عالمي، واللي عنده شي مشروع يرافع عليه، وغادي تكون اللجنة اللي كتنقط، وداك الشيء غيكون معروف، غتحضر الصحافة ويحضر الشعب على امتداد التراب الجهة كامل. اللي عنده شي مقترحات، اللي بغيت نقول لكم اغلبية المقترحات اللي قلتو الرؤساء ديال الجماعات ديالكم قالوا اصبح. اللي عنده شي مقترحات ما يتعلق بمنارة الحسيمة، ولا عنده مقترحات فيما يتعلق بمساهمة الجهة في المخطط الجهوي للتنمية، ولا الدراسات اللي علناها ولا اللي غادي نعلنوها في المستقبل، كاين واحد الخلية غادي تكون هنا في الحسيمة، غادي تبدا كتشتغل من يوم الاثنين، غادي تشد من عندكم جميع المقترحات، باش انا ذاك غادي ندوزو للاجوبه. ها اللي قادرين عليه، ها اللي في اختصاصنا، ها اللي ممكن نديرو، ها اللي ما ممكنش نديرو كجهه، ها اللي ممكن نديرو حنا كلنا. الحاجة اللي غادي نجيبوها بالغوات نطلبوها بالغوات، اللي غادي نبوسو عليها اليدين انا نبوسهم، ما تبوسوهمش نتوما، ما عنديش هذا المشكل، كنقولها لكم. وغادي نمشيو في اتجاه نديرو داكشي اللي قدرنا عليه، ولكن كونوا على يقين انا ما عهدت حد وما غادي نعاهد حد وما غاديش نعطي وعود اللي ما غاديش نديرها. انا جيت نسمع، رغم انني عارف لانني من هنا ما جيتش من السماء، ربما دابا تمسك عليا سيدي ربي، ولكن ما كيعنيش بانني نسيت شكون انا ولا منين جيت. عارف اش كتعني هذه المنطقة، ولكن اللي ما عارفش واللي بغيتكم تعاونوا عليه هو كيفاش غادي نحلوا المشاكل ديال هذه المنطقة، هذه اللي ما عارفهاش انا. وتسي نخشي السنغ مشاكلي غانا، ولكن مو غادي نتحلغ وحدي وتسي نخشي خصنا معاونم. بسم الله تشكو معاهدة بان الامكانيات اذا قل جهة رغم قلتها، اعاهدكم 3 مرات لما طاحشوهم كان دافع وسمح ماي بزاف، لانني راكم حطاو زازات الجا الاخت رفيعة الاخوان الكرسي هكيكم نكمل النقاش دانيتين الاخوان الموظفين تسجل منايا سينات غانخ التسجيل الصوتي والصورة غانخ التسجيل المكتوب، ولكن قاكم مرة اخرى او من المقترحاتكم داك العناوينكم داك التليفوناتكم هالجهه، وانا ذاك ما لو تجيو بخشي وكث ما يسوزرو وتشا غيسكو في سموها كث ما يسوزرو. والسلام عليكم.